دونك هاهي لا ميلفاي تاعنا سي كوم اون طارت كي تجي. ان شاء الله تعجبكم الوصفه وتجربوها. نجيبو لاباط فوتي ونحلوها ونديروها نقطعوها على حساب هذا. غادي نديرو 3 كي من هذه، نطيبو 2 في رحبه بالفرشيطه نثقبوهم باش ما تطلعلناش لاباط بزاف. ابخي غادي نزيد نحط هذا من الفوق ونزيد بلا واحد اخر فوقه باش تقل لنا لاباط وما تطلعش بزاف. دونك ونديروها في الفرن على درجه حراره 180 درجه. المقادير هما تاع لا كريم باتيسي، هي نص يوتر حليب، 100 غرام سكر، 20 غرام زبده، 4 صفار بيض، و 50 غرام فارينة لا فارين، وعندنا لافاني اكيد. نروحو طريقه التحضير. نديرو الصفار بيض مع السكر، نروحو نطبخو الحليب، نغلو الحليب ومع لافاني، ونقعدو نخدمو السكر والصفار البيض حتى يبيض لنا شويه البيض. نزيد نضيف الفارينة لا فارين، ونخلطو مليح. بعد ما غلينا الحليب مع لافاني غادي ندير كميه قليله ونخلط مليح. ومن بعد نعاود نرد هذه الكميه في الحليب في الكاسرون. نخلط مليح ونعاودو نردوهم في النار حتى يتقل لنا مده من 2 دقائق حتى 3 دقائق حتى نحسو به ثقيل. ونزيدو اكيد الزبده ونديروها في النار. بعد ما طابت لنا لا كريم باتيسي تاعنا ولات هكا ثقيله، نجيبو البلا كيما هاك باش تبرد ونحطوها كامل وغادي نغطوها ونديروها في الثلاجه. دونك هي قد ما تقعد ترتاح قد وتبرد قد ما تكون مليحه. تقدروا تاني ديروها نهار لافونس وتخلوها هي تجي مليحه اكثر كون ديروها نهار لافونس. ومن بعد نخرجوها تاني وندربوها في الخلاط، نديرو اون كونتاكت كيما هاك. ونديروها تبرد مينيمو زعما اقل مده
هي ساعتين، اقل مده هي ساعتين، زعما الا كنتي عجلانه هي ساعتين عاد نجبدوها. لا كريم باتيسري اللي جبناها من الثلاجه اللي قلنا تقعد على الاقل ساعتين، انا بيتها نهار قد ما تكون كي تبيتيها تجي احسن، ونديرها في الباتير ونطلعها ندربها. نروحو باش نديرو الفوندون في الدار. دونك اول حاجه عندنا هنا 225 غرام سكر، وعندنا 75 غرام ماء. نخلوهم حتى يطبخ، حتى تولي في درجه الحراره الغاز نقصوا ولا مقولش بزاف، ونقعدوا نخلطوا اكيد حتى تولي في درجة الحرارة 114 عاد باش نحبسو. ونقعدو نخلطو باش ما ينحرقناش السكر ويولي قهوي. حنا نسحقوه هكا يكون شفاف، كي سيرو يكون شفاف حتى من يولي يطبخ كي من هاد. الغاز اكيد ما غاديش يكون قوي بزاف، يكون ناقص، وتولي درجة الحرارة 114 راهي 108 راهي قريب. عاد نديرو في الروبو ولا بالباتر ونطلعوه ونفرغوه. ونطلعوه بشويه ما تكونش حتى نشوفوه بياض ولا كي من هاك قاصح. عاد نحبسو ونقلعوه وشويه نخدموه بليدينا، باسكو تما راه كيما لاباط ولات لنا اون بات. كي من هاك نقلعوها كامل ونخدموه بليدينا. قد ما نخدمها البات بيان بليدينا نروح نزيد لها مغرف جلوكوز باش تعطينا هذيك اللمعه، وديجا جلوكوز راه فيه مواد حافظه باش تحافظ لنا مده طويله على الفوندو تاعنا. ونخلطو بيان الفوندو تاعنا راه واجد كيما راكم تلاحظوا. نقدروا تاني لا شتناه من بعد قسح لنا نديروه، باسكو سي نورمال غادي يقسح لا ما استعملناش تمتم، نديروه في البال مارين ولا نديروه في الميكرووند باش شويه يزيد يطرى. دونك بعد ما طابونا الثلاثه هذه شويه راني مفوتت لها الطياب، نبدو نخدموا. نجيبو الاولى ونديرو لا كريم باتيسي تاعنا في بوشيت كيما هاد، ونبدو نعمرو كامل ونزيد ندير الزاوجه ونعمرها، والفوقانيه كاع ندير لها فوندو. وهنا نديرو الفوندو. دونك في الميرفاي من احسن ما ديروش طري بزاف باش ما يقعدش يهودلكم يغبنكم من ديروه.
بهذه الطريقه ونمسحو كامل. بعد ما ذوبنا شوكولا ودرنا لها خطوطه، غادي نجيب لي كوردون ونبدا نروح ونولي قبل ما تنشف لنا. ابري نعاودو نولو من الجهه الاخرى. وبعد ما كملنا غادي لا كريم باتيسري هذه اللي طحتنا على الجوانه نسيو كاع نمسحو كي من هاك، خاطرش غادي ندير اللوز افيلي. ولا شفنا ما راهيش كافيه نزيد ندير هكا في الحواشي. ابخي دوك نعاود نمسحها كامل بهذه الطريقه باش اللوز يفيلي يلزق لنا. من هكذا ومن الاحسن نرفدها كي من هاك وندير اللوز يفيلي.